اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد مع منجز. ايه الاخبار يا جماعه؟ النهارده محضر لكم مفاجاه هايله جدا، استعدوا معايا. 3 2 1. اوه واو، ايه الجمال والشياكه دي يا منجز؟ ايه الجمال والشياكه دي برعايه وين. وين ولاعه ياباني معروفه ان هي من اول اختراعات التاتش. اصلا الناس اللي بتستخدم التاتش كلها دلوقتي تدين لهذا الاختراع القديم لولاعه وين، اللي بلمسه واحده الولاعه بتولع زي ما احنا شايفين من وين سنسور هنا. بلمسه واحده الولاعه تولع. تعال نعرف طريقه الملو بتاعتها سهله جدا. من تحت هنا نلاقي مكان الملو، صمام الملو بتاعها، وده في اتجاه الموجب يزود الشعله واتجاه السالب يقلل الشعله. وهنعرف بقى في المراجعه الكامله دلوقتي ازاي ان انت تعرف تغير الحجر للولاعه. الموضوع بسيط جدا جدا جدا. مبدئيا هتحضر مفك حاجه صغيره كده زي مفكات التيست. تمام. بعد كده هتلف المكان ده كده، هتلاقي هنا كده مكان الحجر بتاعها. ممكن تطلعه بأي أداة رفيعة إذا كانت مفك رفيع أو أي أداة تانية رفيعة. وهو ليه اتجاه موجب واتجاه سالب زي ما احنا شايفين. ده كده اتجاه الموجب بتاعه، واتجاه الموجب يعني مش ناحية الزرار، الناحية التانية كده. نرجعه تاني حتى هنلاقي الرسمة بتاعته مرسومة وراسم لي ازاي احط الموجب وازاي احط السالب. ارجع تاني اركبه بالشكل ده واقفل تاني في الاتجاه ده ونجرب مع بعض. طيب في الحالة دي نعمل ايه؟ مبدئيا احنا ما قفلناش الغطا كويس عشان نتأكد من ان الحجر متركب كويس داخل في مكانه الطبيعي، عشان المشكلة دي بتقابل ناس كتير وبتبتدي تقول اصل كده في مشكلة في الولاعة او الولاعة نفسها فيها مشكلة او الكلام ده. خد بالك ان المكان الطبيعي بتاعه ان هو لازم يلمس الجزء اللي جوه بالشكل ده. ليه بقى؟ لان ده الجزء الداخلي اللي جوه ده في جزء صغير جدا داخلي، هو ده اللي بيلمس مع الولاعة عشان الولاعة تشتغل. ياخد الطرف الموجب والطرف السالب، لازم يدخل لحد جوه الجزء الداخلي اللي جوه قوي ده. تمام، عشان خاطر ده اللي بيلمس الطرف التاني. يبقى كده عرفنا مع بعض المشكلة اللي كانت مقابلانا او بتقابلنا في الولاعات التاتش. يا ريت اللي يجي يشتغل بولاعة يكون عارف النظام بتاع الولاعات دي دقيقة جدا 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 في الشغل بتاعها، فعشان كده لازم نكون عارفين النظام بتاع الشغل بتاعها. لو عجبك الفيديو ما تنساش دوس لايك، سبسكرايب، عرف اصحابك عننا واشترك في القناه وخليهم هم كمان يشتركوا في القناه. ونأكد مره اخيره على الموضوع دوت ان الولاعه لازم تدخل او الحجر لازم يدخل بطريقه معينه لحد جوه. تاني اخر حاجه بس معلش عشان الموضوع ده يعني هو سبب المشاكل كلها اللي بتقابل الناس. بالشكل ده خلاص عرفنا. ما تنسوش الناس بقى بالدعم باللايك والشير، واشوفكم في فيديو جديد. سلام.